السلام عليكم خوتنا خواتاتنا، ديما مع جديد في محل عماد للأحذية، ديما كاين جديد بربي ان شاء الله. اليوم جبنا لكم حاجة مليحة بزاف خلاص، ب les couleurs ب les modèles بزاف، كاينين motifs، راكم تعرفوا المحل، تعرفوا les modèles كامل. اليوم عندنا بربي ان شاء الله كاين ال babouche. ال babouche شوف اليوم راهي حاجة top وروعه، كلش بالبيان وكلش بالبرهان. كاين trois modèles. عندنا ال babouche هذا اللي هو babouche compensé، فيه trois motifs. motif هذا اللي ها كيما راك تشوف، هاك هذا دبدوبي، فيه trois couleurs. عندك ال grenat، شوف الله يبارك، هاي هذه ال grenat نتاعو، ها ب les pointures ب les motifs. ال rose نتاعو même temps نص rose ونص في الكروفات. كاين trois couleurs الله يبارك. نروحو للموديل رنوبي، كيف كيف les couleurs و les modèles وفي حتى les pointures. هاو كاين trois couleurs، ها كاين noir في ال blanc، كاين ال blanc في ال rose، وكاين ال blanc في ال gris. ها ركز لي تاع ال échantillon، ها صورها مليحة، ها فيه les pointures. ايبا نروحو لل deuxième modèle، الله يبارك، ها فيه trois couleurs او le même modèle في العلا، mais كل موديل وال motif نتاعو. ها فيه ال noir وفيه ال gris وفيه ال rose. ها هذه ال noir تاعو، وهذه ها هي هذه ال rose نتاعو. ها هذه ال rose نتاعو الله يبارك. وعندنا ال gris نتاعو، الحاجة الحطه ها هي ديك الله يبارك، كلش بالبيان وكلش بالبرهان وكلش بالدليل. نخلي لكم درك ال surprise والمفاجاه، ما نقول لكمش على ال prix حتى نعطي لكم les modèles تاعي كامل. موديل ارنوبي شوف الله يبارك، حاجة تاع période، حاجة تاع وقتها، احنا ما نجيبوش حاجة من غير وقتها ومن غير رضايه les clients تاعنا خاوتنا وخواتاتنا. ها الله يبارك. نروحوا لل prix، نروحوا لل prix والله يبارك. عندنا babouche اللي بحذاك واللي نعت لك les échantillons و les modèles كامل، واحد ب80,000 وزوز ب150,000 وربع بابوشات ب300,000. يسمى الله يبارك دار كاملة، عيل كاملة، famille كاملة تلبس ب300,000 عند خوكم عماد الله يبارك. الله يبارك. عندك babouche واحد دار ب80,000 وزوز ب150,000. وشكرا، مرحبا بكم.